Bonjour et bienvenue mes amis. Aujourd'hui et dans cette vidéo, on va expliquer l'imparfait de l'indicatif. Assalamu alaikum, bismillah ar-Rahman ar-Rahim, wassalatu wassalam ala أشرف المرسلين. في فيديو اليوم وبإذن الله تعالى سوف نقوم بشرح درس الماضي النقص أو l'imparfait de l'indicatif. أو يعني هذا ماضي غير كامل، ماضي نقص لتلاميذ السنة الثانية متوسط pour les élèves de deuxième année moyenne، تلاميذ السنة الثانية متوسط. اليوم راح نتكلموا على الدرس، أو اليوم راح نشرح الدرس الرابع والدرس الخامس اللي هما تقريبا متعلقين ببعضهم. إذا ولكل من يهمه الأمر l'imparfait de l'indicatif موجود في الصفحة رقم 19 من الكتاب المدرسي للتلميذ. le manuel scolaire هو الكتاب المدرسي للتلميذ. et on commence, c'est parti ولنبدأ على بركة الله. إذا عندي هنايا بروجي نيميرو 1، يعني البروجي الأول كما نعرفوا في الكتاب تاعنا فيه 3 بروجي، يعني 3 مشاريع. المشروع الأول فيه 3 سيكونس، والمشروع الثاني والثالث فيهم غير 2 سيكونس، فيهم غير 2 أجزاء. إذا عندي سيكونس 1 لوسون، يعني الدروس اللي راح نتناولوهم اليوم. عندي هو تقريبا فرد درس وفيه 2 أجزاء. عندي l'imparfait de l'indicatif. l'imparfait de l'indicatif هو زمن الماضي النقص. وأيضا راح نتكلموا على l'imparfait des verbes en IER, CER, GER, YER. يعني راح نتكلموا على الماضي النقص للأفعال التي تنتهي ب IER, CER, GER و YER. يعني هما فرد درس تقريبا، لكن هما متعلقين ببعضهم كما نقول هنا مسهم. يعني الدرس تقريبا هو l'imparfait. بالنسبة لأنه هذا آخر درسين في السيكونس 1، ثم الدرس الجاي راح يكون عبارة عن درس في السيكونس نيميرو 2، نفس البروجي اللي هو البروجي نيميرو 1 أو البروجي الأول. إذا لنبدأ. إذا عندي هنا l'imparfait de l'indicatif. la définition يعني تعريف. L'imparfait de l'indicatif exprime un fait ou une action qui a déjà eu lieu au moment où nous exprimons la liaison, mais qui peut encore se dérouler. Quand on parle, l'action est terminée. Il est souvent utilisé pour décrire un paysage, une scène, etc. Il exprime des actions habituelles ou répétées dans le passé sans notion de début ni de fin. يعني هنا وش قال لي زمن الماضي المستمر. هذا قال لي يكسبريم، يعني يمثل ان في او une action، يعني حدث يكون انتهى كي رانا نهضروا في هذه الجملة أو نقولوا في هذه الجملة، ولا أو ممكن يكون راهو مازال تسمى كيما نقولوا مازال يحدث في الوقت اللي نهضروا فيه، ونستعملوه في غالب الأحيان باش نوصفوا منظر طبيعي أو حدث إلى آخره. وهو إلي إكسبريم، يعني يمثل أحداث habituelle، يعني كيما نقولوا معتادة، أو ريبيتي يعني ولا كيما نقولوا ريبيتي متكررة dans le passé sans notion في الماضي بدون ذكر لا بداية هذا الحدث ولا نهايته. هنا عطينا مجموعة les exemples. Il faisait froid. Les enfants jouaient dans le jardin. Le soleil descendait derrière la montagne. عندي l'imparfait de l'indicatif. La formation de l'imparfait، يعني كيفاه نقدروا نكونوا l'imparfait أو نصرفوا فعل في زمن l'imparfait de l'indicatif. وش هنا قال لي في القاعدة la règle. On ajoute les terminaisons AIS, AIS, AIT, IONS, IOZ, IONT à la base verbale. يعني راح نضيفوا لي terminaisons، يعني النهايات هذو اللي هما IS, IS, IT,
EONS EOZ AIONT، يعني نضيف هذه النهايات على باز فيربال. سي كوا لا باز فيربال؟ يعني وش هي لا باز فيربال؟ لا باز فيربال هي كما نقولوا الفعل نحولو لانفينيتيف. مثلا فعل مثلا نعطيو فعل attendre نحولو لانفينيتيف اللي هي الار والاو شي ولينا اتون هي لا باز فيربال. عطينا اكزامبل هنا، عطينا مثال. عندي نفس الفعل اللي هو اتوندر في الزمن البريزون، في الزمن الحاضر. لاحظوا هنايا نقولوا نو زاتوندون يعني نحن ننتظر. نو زاتوندون. لا باز فيربال هنا هي اتون، لانه الاصل تاعو ان فيرب دو ترويزيام جروب، يعني فعل تاع المجموعه الثالثه. يكون اتوندر يعني من المجموعه الثالثه. ثم كي نحينالو لا تيرميني لانفينيتيف، كي نحينالو لانفينيتيف رجعنا اتون هي لا باز فيربال. عندي اتوندر في لامبارفي واش نديرو؟ نحيولو لانفينيتيف يرجعنا اتون هي لا باز فيربال. نزيدو لها هذه لي تيرمينيزون اس مع جو، اس مع تو، ونكملو هكذا. اذا مع نو واش نحطو؟ مع نو اكيد راح نحطو ايونس. عندي نو زاتونديون لاحظوا نحينا لانفينيتيف وزدنا لا تيرمينيزون. دوكا راح نتكلموا على لي تيرمينيزون دو لامبارفي، يعني النهايات تاع هذا الزمن او تاع لامبارفي. لاحظوا هنا بلي القاعده تاعي يعني واش قالت لي لي تيرمينيزون دو لامبارفي دو لانديكاتيف سون لي ميم بور تو لي فيرب. يعني النهايات نتاع لامبارفي نتاع الزمن هذا او الزمن الماضي الناقص sont les mêmes pour tous les verbes، يعني هي نفسها مع كل الأفعال، مع الأفعال كامل. الأفعال حنا نعرفوا بلي نقسموهم إلى ثلاث مجموعات اللي هما البروميي جروب، دوزيام جروب والتروازيام جروب. يعني راح يبقاو نفس لي تيرمينيزون مع كامل الأفعال تاع البروميي جروب، دوزيام جروب وتروازيام جروب. لكن في الدوزيام جروب كاين حاجة راح نضيفوها، راح نتعرفوا عليها من بعد. الآن راح نروحو نعطيو مجموعة من الأمثلة على أفعال. عندي هنايا عبارة عن جدول. عندي في هذا الجدول عندي لي برونون بيرسونيل يعني الضمائر الشخصية. راح نكتب ضمائر شخصية. عندي لي تيرمينيزون يعني النهايات، وراح نصرفوا فعل من المجموعة الأولى وفعل من المجموعة الثانية وفعل من المجموعة الثالثة. يعني هنا راح نصرفوهم بعد راح نستنتجو. عندي الآن لي برونون بيرسونيل هانا نكتبوهم. عندي جو ولا جي، tu, il, elle, on, nous, vous et il ou elle au pluriel. الآن بالنسبة لي تيرمينيزون اللي هما النهايات عندي AS, AIS, AIT, IONS, IOZ, AIENT. هذوما لي تيرمينيزون يعني النهايات بالنسبة للتصريف. الآن أولا راح نصرفوا فعل من المجموعة الأولى من البروميي جروب. مثلا نختاروا الفعل ايمي يعني يحب. نلاحظوا بلي ايمي يخلص بأغ يعني هو من فعل من المجموعة الأولى. نلاحظوا هنايا واش درنا؟ حكمنا على باز فيربال تاعو. واش هي لا باز فيربال تاع أي فعل؟ هو الفعل نحيولو لانفينيتيف نتاعو يعني النهايه نتاعو ايمي نحينالو الاو ولا لنا ام اي ام. ومن بعد واش راح نديرو؟ راح نكتبوا اي ام هنايا فيهم كامل اي ام. لاحظوا هنا كامل انا كاتبينهم اي ام يعني لا باز فيربال. ومن بعد واش نروحو نحكموا لي تيرمينيزون هذا نعاودو نقلوهم اي اس ها هي كي، اي اس ها هي كي، اي تي، اي او ان اس، اي او زد و اي او ان تي. إذن aimer, je, j'aimais, tu aimais, il ou elle ont aimé, nous aimions, vous aimiez, il et elle au pluriel aimaient. إذن الآن راح نروحوا للأفعال نتاع المجموعة الثانية دوزيام جروب. خيرنا الفعل فينيغ. نلاحظوا هنايا هزينا لا باز فيربال نتاعو اللي هي فينية نحينا لها الار هنايا درنا لها فينية
حنا نحيو الار برك فيني، ونلاحظوا هنايا واش زدنا لها دوز اس هنا واش ولات فينيس. واش عاودنا فينيس هذه راح نعاودو نكتبوها في كل المرات، فينيس من بعد واش راح نزيدو لها لي تيرمينيزون كيما راهم، يعني هذو لي تيرمينيزون هذو اي تي راح نعاودو نكتبوهم قدام. اذا عندنا je finissais, tu finissais, il, elle, on finissait, nous finissions, vous finissiez, et il ou elle au pluriel finissait. إذا عندنا هذا عبارة عن فعل في المجموعة الثانية. قلنا الأفعال تاع المجموعة الثانية دايما نزيدوا لهم دوز اس على لا باز فيربال نتاعهم اكيد. الان بالنسبه للفعل تاع المجموعه الثالثه خيرنا لو فيرب ماتر اللي هو ينتهي ب ار او. اذا واش درنا نفس الشيء، نحينا له الانفينيتيف اللي هي ار او وكملنا كتبنا مات ب دو تي. اذا عاودنا كتبناها هي نفسها ومن بعدها هزينا لي تيرمينيزون عاودنا حطيناهم هنايا ايس اي تي يونس يو زد اي يو ان تي. الان عطاني اون ريمارك يعني ملاحظه. واش قال لي هنايا؟ قال لي سي لو فيرب تيرمين اون اي vous doublerez le i aux deux premières personnes du pluriel. يعني قال لي اذا انتهى الفعل او اذا كان الفعل لا باز فيربال تاع الفعل تنتهي بالاي vous doublerez يعني راح ندوبليو الاي نكتبو اي وحده اخرى aux deux premières personnes du pluriel مع nouveau نسميهم les deux premières personnes du pluriel. مثلا عندي étudier نلاحظوا هنايا كون نحيو لو ار لا باز فيربال هنا واش تولي étudier نلاحظوا هنا بلي تخلص بالاي لا باز فيربال كي تخلص بالاي كي نجيو حنصرفوها في زمن الماضي الناقص واش حنديرو هنايا راح ندوبليو الاي يعني نكتبو دو اي ونكملو étudiant. الان عندي ايضا اكسبسيون. واش قال لي اون اكسبسيون لا باز فيربال يعني لا باز فيربال نتاع الفعل يكون اللي هو اتر او لوكسيليير اتر بالاحرى اي هي او اكسون و تي يعني اي عليها نقولوا جيتي tu étais il était etc يعني هكا ونكملوا. الان عندي l'imparfait de l'indicatif l'auxiliaire être. لو ذكا راح نصرفوا l'auxiliaire être و avoir في زمن الماضي الناقص. عندي هنا لي برونو بيرسونيل يعني الضمائر الشخصيه. عندي هنايا l'auxiliaire avoir وعندي هنا l'auxiliaire être. بالنسبه للضمائر الشخصيه عندي جو عندي tu il elle on nous vous il ou elle au pluriel il et elle au pluriel. عندي اولا نبداو باللو فيرب او بلوكسيليير avoir. عندي اولا avait j'avais tu avais il ou elle on avait nous avions vous aviez et il ou elle au pluriel avait IUNT. لاحظوا بلي هنا هزينا افي عاودنا كتبناهم هنا كامل ومن بعد حطينا لي تيرمينيزون يعني النهايات. بالنسبه الان لوكسيليير اتر نفس الشيء درنا او اكسونتي حطيناها فيهم كامل ومن بعد عاودنا حطينا النهايات اي تي يو ان اس يو زد اي او ان تي. اذا عندي j'étais, tu étais, il ou elle ont été, vous, nous étions, vous étiez, il ou elle avec S était. الآن عندي l'imparfait de l'indicatif. les verbes terminant en CER ou GER يعني راح نطرقوا لي الأفعال اللي تخلص ب CER و GER كيف نصرفوها في l'imparfait de l'indicatif. القاعدة عندي les verbes terminant en CER ou GER C ou G changent quand le C ou G est directement suivi par A ou O. يعني
الأفعال اللي تخلص بالسي او ار وجي او ار تتغير كي يكون كون لو سي و جي، يعني حرف السي وحرف الجي يكونوا متبوعين مباشرة بالأ أو بالفايل أ ولا الأو. pour obtenir le son، يعني باش نتحصلوا على النطق أو كما قلنا النطق تاع الحرف السي، هنا واش راح نديرو، راح نزيدو 5 تحتها، راح نزيدو هذيك 5 صغيرة تحتها باش نقدروا نطقوها سي. اما بالنسبة للجي هذه باش ما كلها نطقوها كا، نطقوها جي سورا سويفي، يعني راح نزيدو لها الاو، راح نزيدو لها الاو باش نطقوها جي. اذا عندي اكزامبل جو كومونس، هذا في البريزون دو الانديكاتيف، عندي جو كومونسي، لاحظوا هنا السي هنايا زوج زدنا لها للسانك. اما بالنسبه نلاحظوا هنا السي متبوعه بالا، عليها زدنا لها 5. اما هنا كي متبوعه بالاي ما زدنا لهاش 5. علاه؟ لانه كي تكون متبوعه بالا والاو برك اللي نزيدوا لها 5. نفس الشيء مع الجي، لكن الجي نضيفوه الاو، عندي هنا جو مونجي، يعني نلاحظوا هنا زدنا الاو، علاه؟ باسكو الجي متبوعه با. اما هنايا نلاحظوا باللي ما زدناش الاو لانه الجي هنايا متبوعه باي ماشي ا. الان واش عندي لي فيرب، يعني الافعال اللي يخلصوا بالاي او ار وبالايغريك او ار. طرقنا من قبل الافعال اللي يخلصوا بالاي او ار، عندي لا ريغل. الافعال اللي يخلصوا بالاي او ار هما نفسهم الافعال اللي لا باز فيربال تاعهم تخلص بالاي، وكي تكون لا باز فيربال تاعهم تخلص بالاي واش حنديرو، حندوبليو الاي هنا مع لي دو بروميير بيرسون دو بلوريال، يعني مع نو ومع فو فقط. مثلا عندي هنا لو فيرب عندي نو كريون، زدنالو دو اي هنايا، زدنالو اي هنايا ولا بزوج اي. نفس الشيء مع فو، هنا مع نو وفو فقط. اذا عندي هنا مع يغريك او ار الافعال يخلصوا ب اي او ار، garde لور يغريك devant لا تيرمينيزون، يعني اليغريك تاعهم دائما يكون devant، يعني امام لا تيرمينيزون. لاحظوا هنا tu balayer vous broyer. Et à la fin de cette vidéo, merci beaucoup pour votre attention et au revoir. À demain.